سلام البنات، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتوما لاباس؟ وليداتكم بخير وعلى خير؟ اليوم البنات غادي ندخلو direct. اليوم ان شاء الله غندير معكم واحد الشباكيه زوينة غتعجبكم ان شاء الله. يلا البنات بسم الله، راني زربانه شوية. عندي هنايا مزهر والضماد البنه وشوية ديال الزعفران الحر. voilà غنعبر بالكاس باش تشوفوا. عندي هنا كاس ديال الزبدة ومعلقة ديال السمن. عندي هنا الجنجلان مصهده شي شوية، غير شوية وطحنته حتى ولا بحال العقدة ديال اللوز. البنات الزيت ديال الجنجلان راه كتباع، انا ما شريتهاش، صوبتها في الدار. شديت الجنجلان حمرته حتى حمرته وطحنته هو سخون، وزدت كاس ونص ديال الزيت الرومية وطحنته مزيان وصفيته. كيعطيك الزيت ديال الجنجلان. عندي هنايا ما كاملش نص كاس ديال العنبه ديال الخل الاحمر ولا الخل الابيض اللي عجبكم. عندي هنايا مسكه الحرة مع شوية ديال السنيده طحنته. هنايا عندي معلقه ديال القرفه، وهنا عندي هنايا حبه الهيل وشوية ديال الكوزه وواحد جوج حبات ديال القرنفل طحنتهم مزيان وغربلتهم غير شوية، ما تكثروش منهم. عندي هنا شوية ديال الملحة، وهنايا الصفر ديال البيضة، وهنا الخماره. نرجع لهاد الجهة هذه. عندي هنا الكاس، عندي اللوز هنايا خويت عليه المطايب وحيدت ليه القشرة ديالو وطحنته هكا حتى ولا لي بحال العقدة ديال اللوز، طحنته مع شوية ديال السنيده. وهنايا غندير معلقه ديال حبه الحلاوة والنافع مخلطين، غناخذ غير معلقه. بسم الله. غادي نخوي كيلي ديال الطحين هنايا. هنا ناخذ معلقه كبيرة ديال النافع وحبه الحلاوة، وهنايا معلقه ديال القرفه كبيرة، وهنايا حبه الهيل، ديك الهيل حبه الهيل وشوية ديال الكوزه وجوج حبات ديال القرنفل. هنا عندي مسكه الحرة طحونه مع شوية ديال السنيده. هنا عندي قريصه ديال الملحة، هنايا غادي ندير معلقه صغيرة. انا ما كنديرش الخميره ديال خميره حبيبات ولا خميره معجونه، ما تنديرهاش، يدي ثقيلة غادي تخمر ليا، ما غاديش ولي كلشي مشى في الهوا سوا وكلشي غالي. هنا عندي مزهر، درت النص ديال القريعه، واخا غادي نعجن بمزهر ولكن هذا كيعطي واحد المذاق، واحد الريحة زوينة. هنا البنات اللوز، واخا عندي كاس راه ما غاديش ندير كاس كامل، لحقاش راه اللوز راه كيقصح الشباكيه، بحال غادي ندير نص كاس. هنا عندي الجنجلان ها هو، طحنوه البنات وغربلوه مزيان حتى الا ما بغاش يتغربل لكم غتزيدوا فيه شوية سنيده، واحد المعلقة ديال الزيت وطحنوا. هنا الزيت ديال الجنجلان ها نتوما، هنايا الزبدة والسمن. كاس ديال زيت الجنجلان وكاس ديال الزبدة والسمن، راه السمن ما كيعطيش الريحة. هنايا الصفر ديال البيضة. بسم الله. دابا ما كاين غير التبسبيس، بسبسو هاد الطحين مع هاد النواشف كاملة. عرفتي ريحه كتطلع زوينة. بغيتو دوزوه في الغربال، هادشي دوزوه في الغربال تيخرج مقاد في التغربيل. دلكوا واحد شوية هكا بيديكم. بغيتو تخليو هادشي يبات حتى الصباح ان شاء الله، وعاد ديك الساعة تزيدوا الخل وما زهر وشوية د الماء باش غادي تعجنوا، ولكن انا زربانه. وداك الجنجلان وداك اللوز يتدلك مزيان هكا باش يطلق كاع هذيك الزيت ديالو. عيد عليا هادشي من هنا. نحمل الروينه تكون حدايا. هانتوما البنات انا غندوزها في هذه ونعاود نولي معكم باش ما الفيديو ما يطولش. انا دابا دلكتها. دابا هاد تقريبا ربع كاس ديال الخل غنزيدو في هاد الماء زهر دافي وشوية ديال الماء، غنديرو شوية بشوية، ما تخويوش كلشي في مرة، ضروري تدفيو شوية هكا باش العجينة ديالكم تجي رطبه، ما تجيش هكاك ممشكه. العجينة ديال الشباكيه خصها تجي قاصحة، ماشي قاصحة بزاف، ولكن المهم باش تجيو تشبكوا ما بقاش تخسر لكم. في سطح العمل فوق البوطاجي ولا فوق الرخامه ولا اللي بغيتو قولوه. قاصحة. المهم دلكوها غير واحد شوية ماشي بزاف، غير تترطب. واحد الريحة تبارك الله تتعطي منها فنه. الزيت ديال الجنجلان ودوك العشوب اللي درت، ماشي عشوب زعما، ديك حبه الهيل والكوزه وعود نوار، كنت غنقول لكم عود القماري. صافي البنات ها هي تجمعات. دابا غادي نقطعها على 6 ولا اكثر، 1 2 3 على 7 ديال الكرات. نقطعها هكا نديرها هكا نيت، ما تكوروهاش، ديروها غير هكا. باش تطلق لكم التنيكه باش قاصحة. هنا البنات دابا غادي نطويها، نطلقوها هكا. نطويها هكا. هكا نبقى معاها تنساليها هكا. البنات دابا انا غادي نبدا في التشباك، واخا راني بديت هانتوما غير بالدلاك باش كنورق. حاولوا ترققوها مزيان. انا بغيت غير نوريكم بالدلاك، راه عندي الوراقه اللي ما عندهاش الماكينة ديري غير بالدلاك. تجي رقيقه مزيان. هانتوما البنات هذه هي باش غادي نقطع بهذه. بسم الله. بقاو توركوا عليها مزيان. هانتوما هاد الجهة الرطبة هي اللي تردو عندكم هكا، هي اللي تبقى تشوفوا فيها زعما. حاولوا تجبدوا شوية هكا. انا كندير التشباك ديال زمان. ها انت كنهز واحد ونخلي واحد ونطلق هذا وندير ثلاثة فوق صبعي هكا هكا. انا درتهم صغيورين هكا، ونعاود نطوي هكا ونهز نديرو فوق الاول ونعاود الثالث هنا ونحط هنا وندير صبعي هنايا هكا ونقرص. ها نتوما صغيورين انا درتهم. نعاود معكم واحدة اخرى، نجبد هكا باش تجي رقيقه، نهز واحد ونطلق الاخر ونهز هذا، ثلاثة غيجي فوق صبعي هكا هكا، ونعاود نطوي هكا ونهز هاد الشريط هذا نحطو فوق الثاني ونعاود ندير الثالث فوق منه. ونحط هنا في الارض، وهذا نجيبو فوق الثاني هنايا هكا ونقرص من هنايا هكا، ونعاود نقرص باش ما تحلش، باش كتجيكم صغيرة هكا زوينة. نعاود معكم واحدة اخرى. ها نتوما تجبدوا بحال هكا هكا. كنوري اللي ما كتعرفش، ما اللي كيعرف تبارك الله راه كلشي كيعرف يشبك. عدد ديال التشباك في الشباكيه. ونقرص هنا ونعاود نضوب هاد القرصه هكا باش ما تحلش، ونعاود ندير الثاني ونزيد الثالث ونحط هنا. هكا ونقرص هكا ندوبل. ها نتوما هادي والله الا راه كتفك. نزيد معكم عاود هادي. ها نتوما هكا وهكا وهكا، ونخلي ثلاثة هنا فوق صبعي هكا، ونقرص القرصه الاولى ونعاود ندير الثانية هكا، ونزيد هاد الشريط نديرو فوق الثاني فوق الاول، نزيد عليه الثاني ونزيد عاد الثالث ونحط ونجبد هذا بيديا هكا، نحطو من مور هذا. ها نتوما باش كيعطيكم بحال وريده وصافي هكا، ونقرص. ها نتوما. سلام البنات، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ انا ان شاء الله دابا غادي نبدا في القليه الشباكيه، واخا راه بديت بعدا. الزيت ما تخليوهاش تطيب بزاف باش ما تشوط لكم الشباكيه ديالكم. بسم الله. وما تكثروهاش. نقصوا البوطه مزيان. الزيت غير كثروها، واخا غالية ما عندنا ما نديرو لنا، قللتوها الشباكيه كتولي مكويه بحال طيبتو ملوي. صافي باش طيب على خاطرها. ها نتوما البنات هي وجدات، شو تبارك الله كي كتجي رقيقه وزوينه. ها نتوما. كتجي هشيشه ومعلكه. بسم الله. كي جاتك؟ الله يعطيك الصحة. واخا جاتني خايبة غتشكرني انت. لا رطبه وزوينه. زوينة تبارك الله. انا البنات كنديرها صغيرة تبارك الله. رجعت لي عجنه ديال الشباكيه. يلا البنات ما تنساونيش من j'aime واشتراك ال commentaire partage. الله يسهل عليكم وشكرا وعواشركم مبروكه.